بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مبدئيا قبل ما نبدأ في الفيديو إن شاء الله اعمل لايك للفيديو واعمل اشتراك في القناة عشان نقدر نوصل لأكبر عدد ونقدر ننزل فيديوهات جديدة وتقدر تستفاد من الفيديوهات اللي احنا بنعملها إن شاء الله. نتكلم النهاردة عن عملة الشيلين القديم، الشيلين الورق القديم وإيه أسعاره وإيه أغلى نسخة فيه وإيه سعر كل نسخة فيهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الشيلين اللي قدامك ده هو مكتوب عليه ايه؟ جمهورية مصر العربية. نشوف الأول شكله أهو، جمهورية مصر العربية ومكتوب ايه؟ 5 قروش، 5 قروش جمهورية مصر العربية. والمحافظ محافظ البنك ووزير المالية مدحت حسنين. أهو ده الشيلين وده الظهر بتاعه أهو. طبعا الشيلين ده زمان كان بيجيب حاجات كتير، الله يرحم أيامه بقى ويرحم أيام الزمن ده. أهو. دي طبعا دي ورقة برضو شكل تاني بمحافظ تاني اللي هو علي لطفي، بس هنا مكتوب جمهورية مصر العربية ودي مكتوب عليها جمهورية مصر العربية. طيب هنتكلم بقى عن سعره. سعر الورقة اللي قدامك دي اللي هي متصورة قدامك دي سعرها 5 جنيه، بتنباع في الأسواق ب5 جنيه، مش أزيد من كده ولا أقل من كده. والنسخة إيه؟ زيرو اهي قدامك، نسخة زيرو، ورقة زيرو اهي، ورقة زيرو دي سعرها 5 جنيه. في نسخ نادرة منها ودي اللي سعرها غالي، هقول لك عليها دلوقتي. احنا قلنا ديت اللي مكتوب عليها جمهورية مصر العربية دي سعرها 5 جنيه. ليه؟ لأن موجود منها كتير وكل الناس معاها منها، فدي حاجة مش نادرة ولا حاجة مش موجودة، دي موجودة مع كل الناس وممكن تكون معاك ومع التاني والتالت وهكذا. في نسخ بقى نادرة ودي اللي سعرها غالي. احنا قلنا دي سعرها 5 جنيه. ليه؟ لأن هي متوفرة وموجود منها كتير، ولو نزلت أي سوق بتنباع بسعر 5 جنيه. وحالة الورقة زيرو زي ما انت شايف كده ب5 جنيه. طب ايه هي بقى النسخ اللي هي غالية وسعرها غالي؟ النسخة بقى اللي هي أول إصدار من الشيلين الورقي ده كان مكتوب عليها هنا بدل كلمة جمهورية مصر العربية مكتوب عليها الدولة المصرية، الدولة المصرية. وهنا العلامة المائية بتاعتها صورة الملك فاروق، صورة الملك فاروق. ده أول إصدار من الشيلين الورقي، ودي نسخة نادرة ومش موجودة منها إلا عدد قليل جدا، تكاد تكون معدومة يعني. فدي سعرها بيوصل لمبالغ عالية، ممكن توصل ل10 آلاف جنيه و11 ألف، كل حاجة على حسب حالة الورقة. يعني لو ورقة مكتوب عليها الدولة المصرية، الشيلين يكون مكتوب عليه الدولة المصرية وهنا العلامة المائية بتاعته صورة الملك فاروق، وحالة الورقة زي دي كده تكون زيرو زي دي كده، ممكن يوصل تمنها ل11 ألف و10 آلاف جنيه. أما لو الورقة متقطعة بقى أو كده فطبعا سعرها بينزل، ممكن تعمل 1000 جنيه أو 500 جنيه، كل حاجة على حسب الورقة. يبقى قلنا النسخة النادرة اللي هي بدل جمهورية مصر العربية مكتوب عليها الدولة المصرية، دي نسخة نادرة ومش موجودة وسعرها غالي. لو حالة الورقة زيرو زي دي بتوصل ل10 آلاف جنيه و11 ألف، لأن هي حاجة مش موجودة وحاجة مش متوفرة وحاجة نادرة. أما اللي قدامك دي قلنا سعرها 5 جنيه. في نسخة برضو تانية نادرة بس دي سعرها برضو مش غالي، ممكن سعرها يعمل 500 جنيه، ممكن سعرها يوصل ل500 جنيه لو حالة الورقة زيرو زي دي كده.
ايه هي بقى النسخة دي؟ بدل ما مكتوب جمهورية مصر العربية تبقى مكتوب عليها جمهورية مصر بس. جمهورية مصر. جمهورية مصر بس. دي سعرها يوصل ل500 جنيه و600 جنيه. كل حاجة برضو على حسب حالة الورقة نفسها. كل ما كانت الورقة زيرو كل ما ارتفع سعرها. الورقة بقى متقطعة وعليها شخابيط وعليها كتابة والكلام ده كله، كل ده طبعا بيقلل من سعرها. فحالة الورقة لو جديدة تعمل مبلغ عالي، حالتها قليلة تعمل سعر قليل. يبقى اللي مكتوب عليها جمهورية مصر بس دي تعمل 500 جنيه 600 جنيه. كل حاجة برضو على حسب الحالة بتاعتها. في برضو نسخة نادرة اللي هي مكتوب عليها الجمهورية العربية المتحدة. الجمهورية العربية المتحدة دي سعرها يعمل 300 جنيه لحالة الزيرو. 300 جنيه لو حالتها زيرو. 300 جنيه لو حالتها زيرو. متقطعة بقى والكلام ده كله يوصل سعرها ل50 جنيه و60 جنيه والكلام ده. كل حاجة برضو على حسب الحالة بتاعتها. أما اللي قدامك دي متوفر منها كتير وموجود منها كتير جدا، فدي سعرها 5 جنيه. ما تزيدش عن 5 جنيه ولا تقل عن 5 جنيه في حالة الزيرو. فطبعا في ناس معاها منها كتير ومفكرة ان الايه، ان العملة دي غالية. لا يا باشا، العملة دي مش غالية. اللي هي مكتوب عليها جمهورية مصر العربية دي سعرها 5 جنيه، مش غالية. اللي مكتوب عليها الدولة المصرية هي دي اللي غالية. دي أغلى نسخة فيهم، اللي هي إيه؟ جمهورية مصر العربية، والعلامة المائية بتاعتها صورة الملك فاروق. دي مثلا إيه العلامة المائية بتاعتها؟ توت عنخ آمون أهي. دي العلامة المائية بتاعتها توت عنخ آمون. الورقة بقى اللي مكتوب عليها اللي مكتوب عليها الدولة المصرية، دي العلامة المائية بتاعتها صورة الملك فاروق. ودي اللي غالية، وقلنا سعرها يوصل لغاية 10,000 جنيه في حالة الزيرو. أما دي سعرها 5 جنيه، ما تزيدش عن كده. طبعا دي موجودة مع كل الناس، فعشان محدش يفكر إن دي حاجة إيه، نادرة وسعرها غالي. وبعدين يبص هنا على التاريخ يقول لك دي من سنة 1940. لا يا باشا، ده 1900 أهو، التاريخ أهو مكتوب عليه إيه، 1940. ال 1940 دي سنة القانون اللي هو صدر بتاع العملات. ده صدر في سنة 1940، لكن الورقة اتطبعت في السبعينات والثمانينات والكلام ده كله. يبقى 1940 ده مش تاريخ إصدار الورقة، ده تاريخ قانون إصدار العملة، مش إصدار الورقة نفسها. إصدار الورقة نفسها في الثمانينات وفي السبعينات، في أواخر السبعينات. يبقى دي قلنا سعرها 5 جنيه، ما تزيدش عن ال5 جنيه. اعمل لايك للفيديو واعمل اشتراك في القناة. انتظرونا في فيديوهات تانية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.